بزاف الوغ نبداو. كنا شفنا لي بارتنير فينونسيي دو لونتربريز الشابتر اللي قبل، كنا شفنا لا بنك. دابا نشوفو لا بورصة. البورصة هو واحد السوق ديال رؤوس الأموال بصفة عامة، اللي كيتلاقاو فيه الناس اللي باغيين يبيعو لي فون ديالهم، و لي فون كنقصد بهم لي زاكسيون يعني الأسهم و لي زوبليغاسيون. وبطبيعة الحال كيكونوا حتى الناس اللي باغيين يشريو. وهاد المارشي هذا مع التطور التكنولوجي ولا فقط اونلاين سور انترنت، بمعنى انك بلاص ما تمشي لابونك اللي نورمالمون لابونك تاهما كتعتبرو وسيط اولا كيتسماو باللونجلي بروكرز. كتمشي لابونك كتقول ليه باغي نشري مثلا لاكسيون ديال واحد لا سوسيتي مثلا مغربيه اتصالات باغ اكزومبل، قدا وقدا. لا بنك كدير لك لاشا بطبيعة الحال فيك كوميسيون. دابا بحكم التطور التكنولوجي تعفاو لا بنك، ماشي تعفاو مازالين، ولكن كلشي ولا سور انترنت. ولكن في المغرب جو سي با، ولكن او نيفو مونديال كاينين دي بلاتفورم اللي كيسمحوا لك انك تشري لي زاكسيون ديال لي سوسيتي ملتي اي انترناسيونال. وبلا ما نذكر لي سوسيتي باش ما نديرش اشهار فابور. كاينين بزاف الا كنتو انتريسي قلبوا راه تلقاو. الوغ نقراو الديفينيسيون. est un marché financier des capitaux, ainsi c'est le lieu de rencontre entre les offreurs et les demandeurs des capitaux, des fonds. des fonds كنقصدو بهم لي زاكسيون لوبليغاسيون. شنو هو لاكسيون شنو هو لوبليغاسيون؟ احنا نشوفوهم دابا. لاكسيون est un titre de propriété، هو واحد عقد الملكية، ماشي عقد ولكن ملي كتشري واحد لاكسيون كتشري واحد الجزء من ديك لا سوسيتي وكتولي كتستافد من الارباح ديالها. مزيان، هذا هو لاكسيون. بطبيعة الحال الا لا سوسيتي ربحات راه كتربح، لا سوسيتي خسرات راه كتخسر. Un certain pourcentage, les détenteurs d'une action deviennent des actionnaires de l'entreprise. والناس اللي كيحملوا هاد لي زاكسيون هادو اولا الناس اللي شراو هاد لي زاكسيون كيكونوا اكسيونير في ديك لونتربريز. L'obligation est un titre de créance. L'action c'est un titre de propriété, obligation c'est un titre de créance. بمعنى في حالة ما إلا جاوك صعاب يكفي أنك تحفظ هاد الديفينيسيون. action est un titre de propriété, obligation est un titre de créance. صافي. D'une entreprise sont des titres à revenus garantis, quel que soit le bénéfice de l'entreprise. C'est pour ça l'achat d'une obligation présente moins risque que l'achat d'une action. L'obligation كتشري des créances، بمعنى واحد لا سوسيتي كتسال واحد الشركة. هذيك لا سوسيتي ما قدرش انها تسنى هذيك الشركة حتى تخلصها. شنو كدير؟ كتبيع هذيك الكريونس ديالها، كتبيعها وكتشريها شركة اخرى. هذيك الشركة اللي كتشريها كتكون سيغ انها غتخلص، لان لي كريونس ما عندهمش واحد الريسك بحال لي زاكسيون. بمعنى ان لي كريونس راه كتخلص فيها. وديجا راه مذكورة هنايا قالك une obligation présente moins risque que l'achat d'une action. مزيان. دابا ندوزو للغول ديال لا بورص. لا بورص كتاسيغي لينا لورغانيزاسيون دو مارشي فينونسي، اورغانيزي لا نيغوسياسيون، انها كتحط لي زوفرور اي لي دوموندور فاس ا فاس كي نيغوسيو، يعني بالعربية كيفاش كيتزايدوا، يعني كيفاش نقول لكم بالعربية كيتشاطروا. اي فاسيليتي د لا ترانزاكسيون داشا اي فونت، يعني الا كنتي باغي تشري وبغيتي تبيع كتسهل لك المأمورية باش انك تبيع وتشري. والفاسيليتي لو كونتاكت اونتر لي انفستيسور اي لي ميتور. لي انفستيسور هما الناس اللي غيبيعوا ولي ميتور هما الناس اللي غيشريو. وكاينين بزاف ديال لي رول، ولكن حنا هادو هما لي رول برينسيبال ديال لا بورص. دابا غنتعمقوا في لا بورص. لا بورص فيها جوج ديال انواع ديال المارشي، كاين مارشي بريمير ومارشي سكوندير.
مارشي بريمير كيتباعو فيها لي زاكسيون جداد، دي نوفو زاكسيون. يعني مثلا واحد الشركة لونسات لي زاكسيون ديالها مازالين جداد، ما عمرهم ما تباعوا في السوق، كيدوزو للمارشي بريمير، كيشريوهم الناس في المارشي بريمير، وما عندهمش الحق يبيعوهم في المارشي بريمير، كيبيعوهم في المارشي سكوندير، وكيبقاو يتباعوا في المارشي سكوندير. بصفة عامة باش ما تدوخوش بهاد الشيما هادي، ان المارشي بريمير كيتباعوا فيها لي نوفو زاكسيون، وهاد لي نوفو زاكسيون اللي كيتباعوا في المارشي بريمير فاش كيتشراو في المارشي بريمير كيتباعوا في المارشي سكوندير. مزيان. لي ميتور كيحطوا التيتر، هانتوما غتشوفوا لي فلاش كيحطوا التيتر في المارشي بريمير، كيجيو لانفستيسور كيشريوهم كيبيعوهم في المارشي سكوندير. ولتحت البايمون، ان لي ميتور فاش كيعطي تيتر لانفستيسور في المارشي بريمير، لانفستيسور كيعطي واحد الليكيديتي ليميتور، والانفستيسور هو اللي كيحتكر على دوك لي تيتر فاش كيبغي يبيعهم كيلونسيهم في المارشي سكوندير. بطبيعة الحال كيشريهم دي زانفستيسور مقابل واحد الليكيديتي اولا واحد الفلوس. وهكا نكونوا سالينا البارتي ديال لا بورصة.